انا والله طنط انا مش عارف اقول لحضرتك ايه بصراحه. انا بشكرك انك اتصلتي بيا. حبيبي انا مش طنط ولا حاجه، انا زوزو. بعدين اتصلت بيك علشان انا عايزه يعني ابسط سالم. سالم مش مبسوطه منه. انا ماله، هو تعبان ولا حاجه؟ لا لا، مش موضوع تعبان، هو الوحده مأثره عليه قوي. يعني الوحده بتأثر على اي حد اصلا. طب كويس ان حضرتك فتحت الموضوع ده، عشان انا يعني بصراحه في طلب كنت عاوز اطلبه من حضرتك بس مكسوف. ايه يا حبيبي؟ قول اتفضل. يعني انا مش مكسوف من حضرتك طبعا، انا مكسوف من الطلب نفسه. ايه يا ابني، ده مكسوف من ايه؟ ده انت زي ابني. قول. بصراحه بابا بقاله فتره كده بيفتحني في موضوع، الموضوع ده مش مناسب لسنه ولا لمركزه. الموضوع ده لو تم هيضحك علينا الناس قوي. موضوع ايه؟ بابا عايز يتجوز. بصراحه ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ ليه يا حبيبي؟ ما ينفعش ايه؟ يعني خلينا صراحه مع بعض يا طنط، يعني بابا كبر خلاص، يعني مش محتاج الحاجات اللي هيبقى محتاجها اللي عايزين يتجوزوا. لا، هي مش كل الناس اللي عايزه تتجوز محتاجه بص، هو في اختلاف في الفتره العمريه. يعني بابا وصل لسن، او احنا يعني لما بنوصل للسن ده بنتحرر من حاجات كتير قوي قوي، مش منها الحته اللي انت بتتكلم فيها دي. يعني بيبقى بيدور على السكن، على الموده، على الونس، على انه مثلا يتبادل ذكرياته مع الرفيق الجديد في الحياه، حاجات تانية خالص بعيده عن الحته اللي انتوا مزنوقين فيها. يا طنط حضرتك بتقولي ده، انت كده حضرتك بتعومي على عوم. مش بقول لك الحقيقه يا ابني، مش ضمني اللي هيجيبها دي هتبقى عايزه منه. انا ابويا كبر خلاص، يعني تقريبا ابتدى يخرف، يجيب واحده تضحك عليه وتاخد اللي وراه واللي قدامه، هتاخد فلوسه وشقته، مش بعيد كمان ممكن تسجنه. وانا مش هسمح ان واحده تيجي تضحك على ابويا طول ما انا عايش. ايوه، هو انت كل اللي يهمك هي فلوسه وكده؟ ان ابوك نفسه مش همك؟ لا طبعا، وعلشان حضرتك تبقى فاهمه برضو، انا اللي بصرف عليه طول الوقت. حتى فوزيه اللي كانت هنا دي انا اللي بديها مرتبها، يعني انا مش باصص لفلوس حد. يعني انت شايف كده انك انت مش مسيطر عليه بالكامل ولا حاجه؟ انت مش شايف برضو انه ما يصحش تقول على باباك انه خرف؟ ما هو لما يبقى واحد في سنه وبظروفه الصحيه دي وعايز يتجوز يبقى بيخرف، انا مش لاقي لها مسمى تاني بصراحه. بيخرف؟ كمل يا سيدي، كمل يا ابني. بابا خرف وايه كمان؟ بابا انا مش قصدي، يعني انا ما اقصدش ان انا انكد عليكم عيد ميلادك. انا كل اللي عايزه منك انك تفكر بشويه عقل. واجيب العقل منين وانا بخرف؟ اجيبه منين؟ طب انا بقولها لك تاني اهو يا بابا، انا مش هسمح ان حضرتك تجيب واحده من الشارع تضحك عليك. انت عارف مين الواحده من الشارع اللي جايبها عشان تضحك عليه؟ تبقى انا هبيع ابوك كل ما يملك واضحك عليه برضه. انا مش عرفني بقى، وبعدين بقى بصراحه عيب واحده في سن حضرتك توافق على المسخره دي. اخرس. ايه ده يا سالم، انا مش مصدقه اللي بيقوله ده. ويا ترى بقى اولاد حضرتك موافقين على المسخره اللي بتحصل دي؟ مسخره كمان بقت مسخره؟ لا لا حبيبي، انا بتصرف من دماغي، ولادي ما لهمش دخل باي حاجه. وعايز اقول لك حاجه بقى، باباك الحقيقه كان عارض عليا الجواز وانا ما كنتش موافقه، بس عشان افرسك بقى انا دلوقتي موافقه يا سالم على الجواز. وانا مش موافق، والجوازه دي مش هتتم الا على جثتي. انا بقول لكم اهو، سلام عليكم. بجد يا زوزو؟ هو ايه اللي بجد؟ اللي انت قلتيه من شويه ده، بجد انت موافقه على الجواز؟ احنا في ايه ولا في ايه يا سالم؟